السلام عليكم، مساء الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير بصحة وعافية. درت لكم دوكا petit live، حنهضر لكم على المرة الثانية على المسابقة اللي رانا حطيناها البارح في la vidéo في la page. ان شاء الله باه تشاركوا كامل. درت la vidéo هذا باه نخبر المتابعين تاعنا باه يدخلوا يشاركوا، parce que كاين اللي راهم مش يطلعوا لهم les publications تاعنا. قلت ندير لكم ال live باه يطلع لكم. Bon، راح نعطي لكم شوية قفاطن اللي رانا حاطينهم exposé ينهم في الحانوت. تشوفوا السلعة، تشوفوا les modèles، كاين في الكريب، كاين في الصاري، كاين بزاف les modèles. الفيديو راهو في الصفحة تاعنا، بيدخلوا في la page تلقاو مسابقة مده اسبوع، اللي راح تربح راح تدي caftan cadeau من la maison. ان شاء الله كامل راح تشاركوا في المسابقة ان شاء الله. فيها كاع les modèles اللي عندنا في الحانوت تاع les caftans، فيها قفاطن تاع الصاري، قفاطن تاع ال crêpe، brocart، كاع les modèles كاينين كيما راكم تشوفوا. هادو كاع les modèles اللي درتهم في la vidéo كيما راكم تشوفوا، هادو كاع les modèles درناهم في la vidéo. Voilà، ما شاء الله، ربي يحفظ لك الاخت، ميرسي، شكرا. مساء الخير للكامل اللي راهم يتابعوا معنا. ان شاء الله تكونوا كامل بخير بصحة وعافيه ان شاء الله. هاو هاد الموديل تاع ال brocart. Voilà، انا درنا قلت لكم live هذا باه نخبركم باللي كاين un concours. انا درت فيديو في la page، ما عليكم غير ت partager و la vidéo maximum في les groupes وت taguer و les amis تاعكم في ال publication، واللي راح تجمع اكبر عدد من الاعجابات في التعليق تاعها راح تكون هي اللي متحصله على الهدية تاع القفطان اللي راه درناه في la vidéo un cadeau. وراح تكون كل اسبوع بالجمعة نحط لكم فيديو تلقوا فيه concours، كل خطره كيفاش، مرة كراكو، مرة قندوره، مرة بلوزة. ان شاء الله تكونوا محظوظين ان شاء الله معانا. partagé ونا شوية ال live، دوك نعطي لكم شوية السلعة اللي راهي عندنا هنا disponible في الحانوت. كما كاين منا des كراكو، كاين هادو des كراكو منا فتله حره في ال velours allemand كما راكم تشوفوا هنا. راني درت ثاني فيديو من قبل تاع كراكو مش concours، راح ندير لكم من بعد concours تاع كراكو. كاين هذا ال modèle ال tailleur هذا ان شاء الله يا رب، ان شاء الله راني الله يبارك راكي بقوة في المسابقة، الله يبارك، ربي يوفقك ان شاء الله. هم لكم les modèles تاع les كراكو. ندير لكم شوية جولة في المحل، اللي حابة تشوف ال live ت partager les lives في les groupes، ربي يحفظكم. هم لكم الفوق les modèles تاع les caftans تاع brocart. Voilà، جولة خفيفة برك في المحل. هم لكم les كراكو، كاين les كراكو sans manches، كاين les كراكو ب les manches. قولوا لنا واش تحبوا كراكو، تحبوا قفطان، واش يساعدكم؟ شاركونا اراكم في التعليقات، ربي يحفظكم. هم لكم les modèles، كاين اللي يجي مشقوق في الظهر، كل موديل كيفاه، بالسروال ساتا، بالسروال قطيفة، فتله حره. Les prix كاين من 1750 وطلعي على حساب الموديل، حساب الموديل. شوفوا الخدمة بالحر، خدمة بالحر كيما راكم تشوفوا. Voilà، كثرونا ب les j'aime والقلوبه. ربي يحفظكم. قفطانه تحبي قفطان الاخت، وراهم عاشقات مالا تاع الكراكو. ها ندوروا القفطان، شوفوا هذا الموديل تاع القفطان، واللي تكتب لي هنا نديروك. اللي تقول لي بلوزة نعت لها بلوزة، قبايلي، شاوي، طنطيني، عنابي، شمسه. ها كاين هذا الموديل الشباب هذا. Doré مش درنا الجمعه ندور. عيط عليه، شوف بالك عنده disponible. الله يبارك، روعه، يبارك فيك. نتمنى نربح معاكم ان شاء الله، ان شاء الله اختي، ان شاء الله ربي يوفقك ان شاء الله. لكم طبقات الحنة اللي كاراكم منا، هم لكم les modèles تاع les caracos. كاين من les accessoires، شوفوا les accessoires تاع les kabyles الشاوي، كاين بزاف les accessoires. نعطي لكم شوية بلوزه، كاين هذه بلوزه oranaise. هذه راح تكون ان شاء الله فيها فيديو ثاني، راح فيها ثاني تكون فيها مسابقه، تكون فيها بلوزة هديه من عند المحل. هذا النيلي، كاوليكم النيلي اللي كانوا حاوسوا على النيلي، هذيكم الشاوي. شحال قفطان الاخت، تدخلي في الصفحة راح تلقاي فيديو، رانا حطينا كاع ثم الاسعار مع الموديل. قنادر قبايلي، شوفوا نحي كرسي ثم قولوا عيط لنا غدوه. خلاص عطي له ال numéro باه ما نطولش. هاوليكم les modèles. Voilà، دوكا نطلعوا شوية نعطي لكم شوية مثلا نور نعطينا بلوزة عايشك، نعطي لكم دوكا درت على البلوزة. ان شاء الله اللي حابة تدخل ثاني في la page تلقى les modèles. ان شاء الله ماذا بيا كل خطره نحطوا publication تتفاعلوا، التفاعل راح يكون يزيد شغل نتشجعوا نولي كل خطره نبيبليو. كاين من هذو قنادر الشامسه، Voilà هاهم لكم les شامسه. كاين les modèles تاع القطعة، كاين les modèles تاع التيل، كاين بزاف les modèles راهم دخلونا الخطرة هذه، les modèles شابين تاع الطرز. Voilà les modèles. كاين هادو طبقه تاع الحنة cosmétique، les sabots. الله يبارك، يبارك فيك ام مالك. شحال les caracos؟ كاين من 17 و50 اختي les caracos. Voilà نعطي لكم منا قنادر تاع الفتله style soirée، قنادر تاع الفتله style soirée. Voilà كيما راكم تشوفوا les modèles، les prix raisonnables. كاين velours allemand، كاين velours japonaise، دوكا كل وحده واش تحب تخدم. كاين زوج نوعيات في القماش، mais في الفتله نخدمو غير بالحر، نقدروش نبدلو الفتله parce que الفتله هي الصح. هذه هي. المهم ان شاء الله انا درت هذا ال live باه نقول لكم ادخلوا شاركوا في المسابقة اللي رانا درناها، باه من بعد ما تقولوش باللي ما وصلناش publication. الله اكبر على الحق. نروحو نصليو المغرب ان شاء الله، وندعو ان شاء الله يروح ان شاء الله ربي يرفع علينا هذا المرض. واللي راه يسول على سطيف، سطيف راهي تتساقط فيها الثلوج الصباح، امطار مساء. ربي ان شاء الله ربي jamais يبخلنا بخير، الحمد لله. اما هذا المرض هذا كورونا نطلبوا ربي برك يعافينا ان شاء الله. اما ربي سبحانه يحب خلقه. ربي سبحانه يحب عباده، ربي ان شاء الله ما راحش ربي ما يشغل ما يرزقناش بالخير. الحمد لله وين تروحوا تلقاو الخير. وين بلاصة المغازا رانا في سطيف اختي، في centre-ville les arcades تاع بني مزاب. المهم راني حبيت نقول لكم باللي على جال ال concours المسابقة تاع القفاطن درنا لهم فيديو، اللي حابة تدخل تشارك ماذا بكم كامل اللي راكم معايا في ال live هنا تدخلوا تشاركوا، وزيدوا تقولوا لحباباتكم يدخلوا يشاركوا، باه ان شاء الله هكذا باه كامل يشاركوا. ان شاء الله بربي راح تعجبكم هذه المسابقة، راح تستمر كاع المنتوجات اللي عندنا اللي نديروا لها فيديو راح يكون فيها un cadeau كل مرة كيفاش، مرة قندوره، مرة كراكو، مرة بلوزة، مرة طبق، كل خطره كيفاش، مرة قنادر قبيلي. بربي ان شاء الله، وان شاء الله ماذا بينا نعاونوا كامل. كاين اللي قالت لي راح نشارك، قالت لي parce que نعرف وحده عروسه زواليه حبيت نمدها لها cadeau، شغل تفكيرها رائع، ربي يحفظها ان شاء الله. شغل الحمد لله مجتمع يخمم على المجتمع تاعو، مش غير يخمم غير على نفسه. ربي يحفظكم ويحفظنا ان شاء الله، دمتم اوفياء لنا. غدوه ان شاء الله نزيد ندير لكم un petit live. سلام.